واش حتى نتيا الا كانت عندك شي présentation ولا شي réunion ولا بغيتي دوزي شي امتحان ولا عندك شي حاجة مهمة ديال طرا، كتحسي بقلبك كيضرب، كتحسي بالنفس بدات كتقطع فيك وكتنفسيها بزز؟ هذا الا ما كتحسي براسك بلي راه tu transpires. الا كتحسي بهادشي كامل راه stress هذاك. وإلا باش نعطيك الحل، شوف الفيديو حتى الاخر. كاينه واحد التقنية زوينة سميتها la respiration carrée. شنو هي هاد la respiration carrée؟ بكل بساطة كتنفسي، كتحبسي النفس، كتطلقي النفس، كتعاودي تحبسي النفس وكتعاودي تجمعي النفس. اجي نديروها انا وياك، بسم الله. وعاود ثاني وكتكملي بحال هكاك. انا كندير 6 ثواني، 6 ثواني، 6 ثواني. كاين اللي كيقول ديري 3 ثواني، 3 ثواني، 3 ثواني. المهم شوفي انت اللي مرتاحة فيه. ايوا الحبيبة ديالي، الا غادي تجربي هاد الطريقة اولا جربتيها، ما تنسايش تصيفطيها لصاحبتك وصيفطي ليها message، قولي واش صدقاتك ولا لا.